السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير وفي أتم صحة دايما. وصفة النهاردة جالي عليها تعليقات كتير قوي، عاملين لنا حاجة تكفي عدد. احنا عيلة كبيرة محتاجين حاجة كده حلوة تقعد معانا يوم أو اتنين. بس ما وعدكوش الوصفة دي هتكفي عدد كبير، بس هتخلصوها برضو في نفس اليوم لأن طعمها رهيب بجد. 4 كوبايات من الدقيق، تقريبا نص كيلو، بيعملوا معاكم من 50 ل 80 حبة بسكوت كوكيز رهيبة. لو انتم من الناس اللي بتحبوا تقضوا وقت حلو مع ولادكم في المطبخ، تشغلوهم بأي حاجة مفيدة، فجربوا وصفة النهاردة معاهم بدون تشكيل، بدون تعب، بدون أدوات كتير، هتحضروها في دقايق. فتعالوا بينا نشوف نحضرها ازاي. الأول اعملوا لايك للفيديو ده، لو مش مشتركين اشتركوا في القناة، فعلوا جرس التنبيه علشان يجيلكوا إشعار بالوصفات الجديدة قبل أي حد. تعالوا الأول نتكلم عن المقادير ببساطة كده. أول حاجة عندي هنا 4 كوبايات من الدقيق. بستخدم دقيق فاخر لوصفات البسكوت دايما، اللي هو الدقيق اللي بنعمل بيه الكيك، بيبقى خفيف وبيخلي الحاجة كده تطلع معانا مظبوطة بالقوام بتاعها. كمية الدقيق اللي هتحتاجوها بالظبط 500 جرام، يعني 4 كوبايات. هنحتاج مع الدقيق شوية محسنات زي البيكنج باودر، وهنحتاج كمان بيكربونات الصوديوم أو البيكنج صودا. هحتاج من البيكنج باودر تقريبا معلقة كبيرة ممسوحة، وهنحتاج من البيكنج صودا ربع معلقة صغيرة ممسوحة. بزودهم على الدقيق وبقلبهم مع بعض. كده جهزنا الدقيق بتاعنا بالمحسنات بتاعته. عندي هنا كمان كوباية من الزبدة 200 جرام. الزبدة تكون طرية بحرارة الغرفة. لو ما عندناش زبدة غير مملحة نقدر نستخدم سمنة تكون نوع كويس، تكون سمنة نيوزيلندي مثلا، وهتديكوا نتيجة ممتازة قوي. ممكن زبدة على زيت، ممكن سمنة على زيت. ما ينفعش زيت خالص، هيبقى طعمه صعب شوية. لو استخدمنا سمنة هيطلع دايب أكتر معانا. لو استخدمنا زبدة وسمنة هيبقى قوامه دايب مع مقرمش شوية. ولو استخدمنا زبدة بس القوام هيطلع مظبوط جدا معاكم. عموما دي البدائل اللي اقدر اقول لكم عليها. عندي هنا كمان حبتين من البيض يكونوا بحرارة الغرفة، علشان لو زودنا البيض وهو بارد على الزبدة هيعمل معانا حبيبات كده والزبدة مش هتدوب على طول. واحتاج معاهم كمان معلقة صغيرة من الفانيليا، فانيليا سكر او فانيليا سايلة اللي متوفر فيها عندكم. هنحتاج كمان نص كوباية سكر بني ونص كوباية سكر ابيض. لو ما عندناش سكر بني عادي جدا استبدلوه بسكر ابيض. الوصفة دي هتحتمل كل حاجة لان هي مش كوكيز اصلي، هي حاجة كده اقرب للبسكوت شوية. اخر حاجه هنزودها هتكون الشوكولاته، اي نوع شوكولاته تكونوا بتحبوه. ما تقللوش كميه الشوكولاته عن كوبايه او 200 جرام. معاكم 200 ل 400 جرام على حسب بتحبوا السكر قد ايه، وعلى حسب بتحبوا الشوكولاته قد ايه في البسكوت. لو مش حابين نزود شوكولاته ممكن نزود عين جمل، ممكن نزود زبيب، ممكن نزود فول سوداني، اي نوع مكسرات نكون بنحبه. عندي هنا شوكليت دارك وشوكولاته بالحليب، عملت ميكس بينهم، تقدروا تستخدموا نوع واحد فيهم لو حابين. هبدأ أقسمها لمكعبات صغيرة بالحجم ده. لو عندنا شوكليت شيب فهتنفع جدا في الوصفة دي، بس أنا بحب أكتر الشوكولاتة اللي هي على بعضها كده وأنا بقطعها. زودت الزبدة وتكون لينة بحرارة الغرفة، عليها سكر بني وعليها سكر أبيض. بخفقهم لمدة من 3 ل 5 دقايق لحد ما القوام يبقى ناعم جدا وداخله هوا، يعني تحسوا إن السكر ده تماما ما بقاش ليه أي أثر. كل شوية بوقف العجان، بعدين بنزل الجوانب لتحت علشان يبقى الخليط كله بقوام واحد. بكرر الخطوة دي تقريبا مرتين أو 3 في مدة ال5 دقايق بتوع الخفق لحد ما أوصل للقوام اللي انتوا شايفينه ده. زودت عليهم البيض ومعلقة صغيرة من الفانيليا. أول ما البيض يختفي تماما ما يبقاش ليه أي أثر، على طول هنوقف ونبدل ذراع الخفق. هحط الاتاتشمنت اللي هي الكف أو الخاصة بالتقليب. أول بديل ليها طبعا إن أنا أقلب بمعلقة. هزود الدقيق اللي أنا خلطته مع البيكنج باودر والبيكنج صودا، ويدوب بس تقليب بسيط جدا لحد ما يختفي تماما. مش هنزود قوي تقليب في الخطوة دي علشان العجينة ما تعملش معانا عرق، بس نوصل للمرحلة دي هنوقف على طول. وآخر حاجة بزودها بتكون الشوكولاتة. هشغل العجان يدوب بس الشوكولاتة تندمج كده مع العجينة وهوقف على طول. ده قوام العجينة، بتبقى متماسكة كده مش سايلة ولا حاجة. لو أخدتوا قطعة بين إيديكوا تقدروا تكوروها وتشكلوها بسهولة كده. لو العجينة مش كده معاكوا ريحوها في التلاجة الأول، بعدين جربوا تشكلوها بإيديكوا. ممكن يكون الجو حوالينا حر شوية أو حاجة، فما تحكموش على العجينة على طول. لو درجة الحر حوالينا كويسة، حسينا إن العجينة لسه سايلة شوية، ممكن نزود معلقة أو معلقتين من الدقيق. هي كده قوامها مظبوط جدا. نجيب صواني تكون للخبز وتكون سميكة شوية علشان البسكوت بتاعنا ما ياخدش لون سريع من تحت. بفرش الصواني بورق الخبز، بعدين ببدأ أشكل البسكوت. أسهل طريقة تعملوا بيها بسكوت بكمية كبيرة جدا إنكم تستخدموا معلقة الآيس كريم. لو حجمها كبير فهيطلع معاكوا حجم كبير شوية ومش هيعمل كمية كبيرة. استخدموا معلقة آيس كريم تكون صغيرة، أو تقدروا تستخدموا معلقة عادية. هتطلع البسكوت كله بمقاس واحد، وفي نفس الوقت هتعمل معاكوا كمية كبيرة. بس ببساطة كده باخد معلقة الآيس كريم وبسيب مسافة بين كل واحدة والتانية. معلقة الآيس كريم بالحجم ده عملت لي تقريبا 50 قطعة من بسكوت الكوكيز. أنا بقول عنه بسكوت لأنه هيطلع معاكوا شوية أقرب للبسكوت، يعني لا كوكيز قوي ولا بسكوت قوي، حاجة كده جمع بين الاتنين. لو ما عندناش معلقة آيس كريم فممكن بمعلقة صغيرة ناخد معيار ثابت بحيث يطلعوا كلهم مقاس واحد، ونشكلهم بين ايدينا زي الكورة كده. الولاد عملوهم عندي بالطريقة دي.
شكلوهم بين ايديهم، صحيح شكل ما طلعش متناسق قوي لكن كانت عسولة برضه. عملنا كل الصواني دي، سيبنا مسافة كويسة بين كل واحدة والتانية. لو الفرن بتاعكم كبير عملتوا صينية كبيرة فهتختصروا نص كمية الصواني اللي انا استخدمتها، لكن لو الفرن بتاعكم صغير زي حالاتي كده فهتعملوا صواني كتير شوية. بدخل البسكوت التلاجة يرتاح يعني اقل حاجة ربع ساعة قبل ما يدخل الفرن، يتمسك كويس، بعدين تدخلوه الفرن على طول. الفرن بتاعي ساخن مسبقا على حرارة 180، استخدمت الرف الأوسط وشغلت المروحة. كوكيز مش هياخد معاكو أكتر من 12 دقيقة، يعني من 10 ل 12 دقيقة بالحجم ده. لو حجم أكبر من ده هتسيبوه في التلاجة ساعة أو ساعة ونص، بعدين تدخلوه الفرن في حدود 17 أو 15 دقيقة. ده لو استخدمتوا معلقة الآيس كريم الكبيرة أو عملتوا كمية من البسكوت أقل من اللي أنا عملتها. لكن لو معلقة آيس كريم صغيرة و50 قطعة من البسكوت فهتعمل معاكم بالظبط من 10 ل 12 دقيقة على حرارة 180. عموما تابعوا الصينية، أول ما تلاحظوا إنها أخدت لون ذهبي من فوق يكون حلو ولون ذهبي من تحت خرجوها على طول. البسكوت بطبيعة الحال بيطلع طري، فما تقربوش منه تماما لحد ما يبرد، بعدين تقدروا تنقلوه على شبكة تبريد يبرد أكتر كمان ويبقى جاهز على طول للأكل. كل ما تسيبوه يبرد أكتر كل ما هيقرمش معاكوا أكتر. احنا عملنا قبل كده وصفة كوكيز أصلية كانت رهيبة، هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف، كتير منكم جربوها وكانت تجنن بجد. اللي هو بيبقى بين القوام الكيكي والفudgy كده من جوه، وكوكيز بجد بجد يعني. لكن وصفة النهاردة تقدروا تقولوا عنها ان هي كوكيز بسكوت. ريحته رهيبة يا جماعة، واخد لون ذهبي من فوق ومن تحت ومقرمش. يعني تخيلوا ان الحجم الكويس اللي قدامكم ده تقريبا طلع معايا من نص كيلو دقيق 50 قطعة. لو انتم مصغرين الحجم عن كده كمان ممكن يديكوا تقريبا 80 قطعة. واحدة من اكتر الوصفات اللي بلجأ بيها لما بحب املى البيت بحاجة حلوة تتاكل وبكمية كبيرة، ما تاخدش مني وقت ولا مجهود ولا تحضير كتير ولا ميزان ولا اي حاجة تماما. استخدموا الكوباية المعيارية هيطلع معاكم مظبوط ومن اول مرة. اهم حاجة تسيبوه يبرد تماما، وبعد ما يبرد هتحطوه في برطمان يكون ازاز وتغطوه كويس قوي علشان دي افضل طريقة تحفظوا بيها البسكوتات. يفضل مقرمش معاكم تقريبا اكتر من 48 ساعة. 4 كوبايات من الدقيق ياخدوا من كوباية لكوبايتين من الشوكولاتة، وطبعا ده يرجع ليكم. السكر بتاعه مظبوط جدا، حابينه يكون فيه سنة مرارة شوية او السكر بتاعه يكون اقل شوية استخدموا شوكولات دارك تكون 70% مثلا. لو حابينه مظبوط استخدموا شوكولات دارك 50% او 40%. لو في ولاد هياكلوا حابين انهم يحبوا طعمه اكتر واكتر فاستخدموا تقريبا نص الكمية شوكولاتة بالحليب ونص تاني شوكولات دارك. واحدة من المفضلات بتاعتي، اتمنى ان كلكم تجربوها ومتأكدة هتحبوها جدا. وقت بسيط جدا في المطبخ هتعملوا 50 قطعة من بسكوت الكوكيز المقرمش وهيطلع معاكم ناجح ومن أول مرة كمان. لو حابين تجربوا الكوكيز الأصلي هسيب لكم اللينك بتاعه تحت في صندوق الوصف، جربوه في أي وقت وقولوا لي رأيكم. هستنى رأيكم في وصفة النهاردة كمان. نشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامة يا حلوين.